السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ان شاء الله. اليوم غادي نمشيو نتساراو شويه، ندوروا شويه في الحسيمه، ومن هاد تشوفوني مشينا عنده. المهم كما قلتوا معايا غادي تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر. السلام عليكم ذي براغين مخدجين تمليحت بناتي، لاقش كنت مليح ان شاء الله. نهار كنكون نتسارى شويه ديك الحسيمه، انا حغاوج دير انسر شويه تجيش كنت فيديو. المهم البنات انا غادي نخليكم مع هاد المشاهد وفرجه ممتعه، وما تنسونيش من لي لايك والبارطاج، وشكرا لكم.